الصورة اللي قدامنا فيها التهابات نيرة قوية، تراكم جير كبير، واحمرار واضح مع تراجع بالنيرة. أول خطوة بالعلاج بهيك حالة هي تنظيف الجير بالكامل للتخلص من الجيوب اللثوية، النزيف والاحتقان. الهدف الأساسي هو إزالة كل البكتيريا والجير، وننطر حوالي 4 أسابيع ليلتئم النسيج. بعد الالتئام النيرة بترجع صحية، بس ممكن يضل في تراجع بسيط وهذا سببه الجير القديم. الحل زراعة نيرة بسيط يمنع الحالة تتفاقم، بحافظ على شكل النيرة طبيعي.